بسم الله الرحمن الرحيم. سيد رئيس المجلس، السادة النواب الرئيس والسادة النواب، زملائي الوزراء والسادة الصحفيين وكل الحاضرين، نواصل نعيش في لحظة ما عشتهاش تونس، ما عرفتهاش. كل واحد يقول يمكن منذ الاستقلال ولا منذ 150 سنة في علاقة بالوباء. آخر مرة تونس عاشت حاجة تشبه لهذه شوية، عندها 150 سنة، وحالة استثنائية غير عادية وغير مسبقة في علاقة بالسير العادي لدواليب الدولة ولمؤسسات الدولة. يمكن ما عشناهاش منذ الاستقلال اللي قاعدين نعيشوا فيه توا وقاعدين نتفاعلوا به. أنا نشوف حسب رأيي بكل معناتها وحدة وطنية قوية، بكل تواضع وباعتزاز للعمل متاع المؤسسات متاعنا، خلافا لما يقال. أنا معتز جدا بقوة دولتنا وقوة مؤسساتنا الديمقراطية ونضج الشعب متاعنا. وتنقل لكم رقم خلافا لما يقال، توانسة ما يعرفوش النيميريك وما يعرفوش الواحد. نعطيه بالله من الأول، خلينا نبدا بها هذه باش نعرفوا شكونهم التوانسة. الرقم اللي عملناه، الصيغة التكنولوجية العلمية اللي متقدمة، في نهارين دخلوا 3 ملايين التوانسة، واللي معنيين بريسك الكل دخلوا، لأنه التوانسة طوروا ياسر. خلافا يمكن الوضعية متردية إلى أبعد الحدود الاجتماعية، وهذا موروث وللأسف والفقر، ونشوفوه وقت اللي نوصلوا الوضعيات كما هكا. أما التوانسة متبعين ويعرفوا ويدخلوا على التليفون ويعرف المنحة متاعه وقتاش باش تتصرف. وحتى لتوا في نهارين صرفنا أكثر من 150 ألف في نهارين، وتو بعد نعطي بعض الأرقام كي نرجع على المجالات. ولهذا أنا معناتها نواجهوا في هالأزمة وفي هالمحنة بوحدة وطنية، قلت بمؤسسات متحملة مسؤوليتها وبشعب محافظ وفاهم يتبع. ساعات يضيق به الحال، يقلق، يخرج، يحب يمشي ياخذ منحة باش ترجع له شوية فلوس يزيد يعيش بها. أما النتيجة إجمالا ماذا بينا تزيد تتقوى، وخاصة الحجر الشامل. أما إجمالا ماشيين في الثنية الصحيحة، يلزم نزيدوا نحترموا، نعتمدوا كل القرارات اللي خذيناها على الإنصات للجميع. الإنصات أول حاجة للعباد والعلماء التوانسة، نتبعوا في شنو صاير البرة. وكان ما جيناش نتبعوا في شنو صاير البرة، رانا ما خذيناش بصفة استباقية وفي 10 أيام كل القرارات اللي نوقفنا البلاد، لأنه رينا العباد اللي سبقونا كيفاش مشاو. رينا مش احنا، راهو العلماء متاعنا. احنا عندنا مجلس علمي يشرف عليه السيد وزير الصحة، متكون من 15 ونعزوا فيه 15 بروفيسور وميدسين، كلهم في مجاله، الفيرولوجي والبنومولوجي والرياء والاختصاصات الكل والفارماكو وغيره. هما اللي قاعدين يقولوا لنا هاو تطور الوباء، هاو وين ماشيين، هاو لي سيناريو، هاو السيناريو الباهي كان نعملوا هكا، هاو السيناريو. واحنا نعتمدوا على اللي يقولوه في كل المجالات اللي خذيناها، المالية والاقتصادية والاجتماعية. كيف نسمعوا للعباد اللي تعرف، نسمعوا للتجارب اللي صارت قبل في أوضاع أخرى في تونس، شنو اللي نجح وشنو اللي ما نجحش. نشوفوا الآليات الجديدة زاد اللي حدثت واللي هي تسهل لنا. كي نقرروا باش نمسوا 1,000,000 شخص في جمعة، 1,000,000 شخص، 1,000,000 شخص يعني فئات، أو 620,000 بطاقة صفراء. هذا من العباد لهم في الCNSS ولهم في العائلات المعوزة، جاوا بين اللي هما العباد اللي تخدم والله غالب. وهذا معناتها هذا الوضع اللي لقيناه، عباد تخدم في القطاع الغير منظم وعباد تخدم في القطاع المنظم. أما وللأسف أصحاب المؤسسات ما يقيدوهمش في CNSS، وهذا وضعنا وللأسف. هذوما عندهم بطاقات صفراء 600,000 و200,000 عائلة معوزة وغيره. هذوما باش نفرقوا عليهم 150 مليون دينار، 150 مليار. ما فماش آلية هذا اللي نسمع فيه متاع آلية وفرقهم على العمد وفرقهم على المعتمدين. نحكيو على مليارات، ما نحكيوش على 10,000 ولا 20,000 ولا مليار ولا 5 مليارات. 150
و50 مليار كان نفرقوهم، تو مش تصير اللي صار هالايامات هذوما، واللي قاعد بشويه بشويه ينقص، وهنا قاعدين زاد نفهموا فيه. الآلية اللي عملناها هي الآلية الناجعة، خذينا فيها كل الجوانب. أول حاجة الجانب أنه الفلوس توصل لمالها، الثاني حاجة أنه ما يصيرش ازدحام، لأنه قررنا عنا 1000 بيروت بوست، قلنا كل يوم نوزعوا 80,000، توا في جمعة من زمان يتوزعوا الكل، في 6 أيام يتوزعوا الكل 80,000 على نهار. يعني قلنا من معدل، هو مش هكا بالضبط، المعدل أنه يكونوا 20-30 شخص معناتها في الساعة في بيرو متاع البوسطة. صارت أنه العباد في الأيامات الأولى مشات برشا، لأنه العباد ما فما شكون اللي ما فهمش، فما شكون اللي حتى كان ما زلنا ماناش ماسينه، وفما عباد اللي هي ما هياش مشمولة في 650,000 وأنا مش يتعرفوا عليها شكوني، واللي نسيناها وبالكش ما هوش فاهم، لأنه مشمول بإجراء آخر يهم المهن ويهم المهنيين اللي كيف نعطيهم إعانات. أما في مجال آخر، لأنه ما هوش عنده كارتة صفرة ولا كارتة معوزة، أما عنده باتونت، عنده باتيندا، ولا يخدم في شركة، ولا العباد تحب تعرف اللي الحكومة خذات مسؤولية أنه تعطيها كل معناتها، تعطي، حاولنا نخموا في الناس الكل، تعطيها الإمكانيات، وهذايا بشوية بشوية إن شاء الله يرجع. وإحنا على كل نحسنوا ونقيموا تقييم يومي إحنا للإجراءات اللي ناخذوها، سواء في تزويد السوق، سواء في الجانب الصحي، سواء في الجانب الإعانات الاجتماعية وتفريقها المالية ولا العينية، نقيموا ونعدلوا، معتمدين في هذا على كل هياكل الدولة. كل هياكل الدولة، احنا عندنا هيئة وطنية لمجابهة الكورونا تجتمع نهار بعد نهار، فيها 11 وزير واكثر من 15 مدير عام من كل المجالات، سواء من الصحة، سواء من الداخلية، سواء من الجيش الوطني، سواء من عملنا قاعة عمليات في تواصل يومي 24 ساعة على 24 ساعة مع كل الولايات. في الولايات فعلنا اللجان الجهوية لمجابهة الكوارث. اللجان الجهوية هذه لمجابهة الكوارث فيها كل القادة اللي موجودين على صعيد الولاية، يشرف عليها السيد الوالي، وفيها المدير الإقليم ومدير الحرس الوطني والصحة، وزدنا خذينا قرار آخر أنه نفعلوا مجالس ما هيش موجودة في القانون، أما باش خلقناها مجالس محلية في كل المعتمديات وفي علاقة برؤساء البلديات، من أجل أنه أول حاجة كل القرارات اللي ناخذوها في مجال هذا وتوحيد القرار في المجال هذا، وتو نرجع للفصل 70 في المجال هذا يكون بالتنسيق، باش الدولة موحدة في مجابهة الكورونا. في المجالات الأخرى تدبير الحر احنا نمنوا به ونحبوا البلديات تخدم في التدبير الحر لتطوير النظافة ولا تطوير كل ما هو من شأنها أنه تعمل، ولا الجيستيون بتاع النفايات ولا غيره، ولا حتى المجال التنموي. في مجال مجابهة الكورونا نحبوا الأمور تمشي بصفة موحدة من أجل أنه تكون ناجعة، لأنه احنا في كريز يلزمناش نبداو نتشتوا وكل الهياكل نعتمدوا عليها. بل أكثر من هذا احنا حالين الباب للجمعيات وللمجتمع المدني، لأنه بخلاف قلت الإعانات اللي قاعدين نفرقوا فيها، مش نرجع، ما حبيت نقول راهو الإجراءات اللي خذيناها قاعدة توصل لمالها، توصل بالطريقة اللي قلناها، بطريقة علمية، تمشي للبوسطة تاخذ. فرقنا النهار الأول 60,000، النهار الثاني 77,000، احنا قلنا كل يوم 80,000، واليوم مازال ما عنديش أرقام، ما نتصور الناس الكل باش تاخذ من هنا النهار الأربعاء توفى الأمور هذية. وفما عباد لازم مازال فما عباد يمكن نسيناها، واحنا قلنا في إجراءات الجديدة اللي نسيناهم، سواء كانوا المتقاعدين اللي ياخذوا في جراية أقل من 180,000 قاعدين نحدوا لهم في الإمكانيات الجديدة. مع الإجراءات ولا التوزيع هذوما نسميهم الطرود، معناتها يعني ليكولي، كانت وزارة الشؤون الاجتماعية في رمضان توزع في قبل رمضان على عائلات اللي يعرفوهم العمد والولات والمعتمدين، وهما مصالح وزارة الشؤون الاجتماعية يوزعوا طرود 10,000. حضرنا 30,000 و30,000 قاعدين يحضروا، وما زلنا باش نحضروا 100,000 اخرين، باش تباعا بدات التوزيع نتاع 10,000 توزعوا البارح على الاقل 12 ولايه، معناتها طرد في 12 كيلو يشد على الاقل نص شهر ولا 15 يوم، وما زلنا كل 10 ايام باش نزيدوا نوزعوا الى ما بعد العيد محضرين رواحنا. وهذا باش نعتمدوا فيها على كل الهياكل نتاع الدوله في الشان المحلي.
اكثر من هذا نعرفوا اللي تونسي متضامن، ورينا اليوم وحلينا 274 مكتب مدرسه باش نلموا فيها التبرعات نتاع التوانسه. قاعدين التبرعات تجي، بدات عندها 3 ايام تو، ما زالت ماهيش بالنسق اللي نحبوه. يجيبوا كل واحد يجيب، واحد يجيب طماطم، واحد يجيب قفه، واحد يجيب مقرونه، نجمعوهم في المكاتب يشرف عليه الجيش الوطني. المكاتب هذيا نعملوها في طرود، مش الطرود المعتاده بتاع وزاره الشؤون الاجتماعيه، مي ان اوتر كونسيبت، ومعتمدين على المجتمع المدني، الهلال الاحمر، الكشافه، جمعيات من مختلف، ما فما عباد ما لا يملاهم في جمعيات ولا في تنظيم، جايين في الحوم يقولوا احنا نحبوا نعاونوكم، ناخذوا في اساميهم باش نعطيهم. قاعدين يعني نمد التضامن وتنظيمه، صاروا في اخطاء قاعدين نعدلوا، قاعدين نحسنوا. التوانسه قاعدين نفسروا لهم يفهموا لي زابليكاسيون نيميريك اللي نعملوا فيهم توا، اما مش في المستقبل باش تكون عندنا قاعده بيانات، فهمنا شكون اللي عنده يمكن في المستقبل، مش للكرنيات اللي قيناهم. هو كنا كارتة صفراء قيناهم صفر، لانه قيناهم دفاتر في وزاره الشؤون الاجتماعيه من عندهم 30 سنه، كل واحد نعطيه ورقه صفراء مكتوبه كرنيات اللي ما نجموش نتعاملوا معها، ما نجموا الا ما رجعناهم. واشكر وزاره الشؤون الاجتماعيه في ظرف اقل من 6 ايام دخلتهم الكل في باز دو دوني، وبالتوازي وزاره التكنولوجيا خدمت على الابليكاسيون مع لي 3 اوبيراتور، باش وصلنا اليوم نظمنا عمليه في اقل من اسبوع. كي عملوها في الانتخابات خذت اكثر من 6 اشهر. معناتها لو جيني تونيزيان هذا اللي نحب نثمنه. قلنا معاملين على ارواحنا، معاملين على الاطباء والمختصين نتاعنا باش يقولوا لنا هنا وين ماشيين وهاو القرارات، وكي خذينا القرار هذيك هاي الكرب كيفاش قاعدين نكسروا فيها. معمرين على كل اللي كنت نحكي لكم عليهم، هياكل الدوله اللي تشرف على توزيع الاعانات، على تجميع الاعانات، على تزويد السوق. قلت قاعه عمليات 24/24 تعطي دي رابور، ناقص السميد غادي وناقص الفارين غادي، الجيش الوطني واقف على المطاحن وواقف على التوزيع، والامن الوطني كيف يعني هياكل الدوله قاعده تتنظم. مازال فما نقائص، واحنا ماناش ديما نقولها، راهو ماناش معناتها فرحانين، ماذا بينا يكون اقل، ماذا بينا انه الوضع اللي في البلاد، الفقر اللي ريناه، ماذا بينا كان، اما هذوما امور هيكليه ماناش باش نعالجوهم. احنا تو ماذا بينا ما يجوع حتى حد، وكما قلنا كل الاجراءات خذيناها 3 أهداف ما يجوع حد في هالوضع هذايا، ما يمرض اقل عدد ممكن، وربي يرحم اللي توفاوا وربي يشفي اللي مرضوا. اما ماذا بينا اقل عباد تمرض، ماذا بينا ما تقعد حتى واحد ما يضيع خدمته. نحافظوا على مواطن الشغل، وذاك علاش عملنا برشا اجراءات من اجل انه المؤسسه سواء مهنه يعني باتونت والا شركه ما تضيعش في مواطن الشغل، وتوقف معها البلاد، وما نضيعوا حتى مؤسسه، لانه هذاك النسيج اللي تخلق على عشرات السنين يلزمنا نحافظوا عليه. لأنه كي تتسكر شركة، إعادة بناء شركة ياخذ وقت كبير، أنه نحافظوا عليها ونشدوها ونعطيوها الإمكانيات باش تعاود تنطلق. هذاك اللي قاعدين نخدموا عليه ليلا نهارا، وبلحنا بدينا اليوم بعد ما هدايا تو منذ أسبوع قلنا الكورونا باش نحافظوا على هذا الكل بهيكلة جديدة، معناته باللجان اللي تحطت سواء في وزارة الصحة، وتو السيد وزير الصحة يعطيكم، سواء على الصعيد الوطني على الصعيد الجهوي. أما بدينا تو منذ أسبوع، وأنا كان عندي اجتماع ألغيته لأنه البارح أنا الحقيقة قعدت نستنى حتى للستة متاع العشية، ما في الآخر تقرر تأجيل وأجلتهم لليوم. معناتها اللي كانوا مبرمجين البارح العشية أجلتهم لليوم الصباح، لأنه في بالي باش نجي البارح الصباح، بعد قالوا لي العشية، وتوا عاني عاودت أجلتهم لليوم العشيه بالاجتماعات، بما فيهم اجتماع على لا غولونس. معناتها احنا تو قاعدين نحضروا في سيناريوهات ما بعد الكورونا، شنو باش تجيب لنا كاوبورتونيتي، شنو الوضع اللي باش تكون عليه تونس من بعد، شنو هو تطور شركائنا، نسبه النمو وين باش تنقص لنا الطلب، وين فما بالكش طلب جديد. انطلقنا في هذا، لانه الكورونا ان شاء الله يا ربي في اقرب وقت، وما نحبوش نعطيه ولا دات اللي نعرفوه، اللي احنا في توا في أقوى ذروة الانتشار، وأقوى الناس اللي يلزمها تشد ديارها هي في الجمعة هذه. هذا نقولوه ونأكدوه. وتو السيد وزير الصحة احنا تو انطلقنا في الفترة اللي يلزم لو كونفينمون توتال، باش من بعدها يمكن نبداو في الديكونفينمون. أما الجمعة هذه يلزمنا إن شاء الله. بارح عملنا الهيئة راو اللي فما نوع من التسيب، كأنه العباد فهمتنا بالغلط، وأنا نحب من هالمنبر هذا راو بالعكس.
رانا توا ومددنا ماناش مددنا، لانه توا ان شاء الله نتجاوزوا هالجمعه هذه ولا ال10 ايام اللي هي ذروه الانتشار باش من بعد تهبط كومبليتمون الكورب. وهذاك علاش نعاود ادعي انه معناتها كل المواطنين وعبركم انتم نواب الشعب معناتها في جهاتكم باش تعاونونا من اجل انه الناس الكل تحترم الحجر الشامل. كان العباد اللي خليناهم يخدموا على كما قلنا ال10 ملايين اللي في الديار نتاعهم. انا مره اخرى نحب كما قلت الحكومه مواصله في العمل الاستباقي. قوتنا انه استبقنا، وفي الاستباقي من الحوايج اللي خممنا فيها انه نستبقوا بالفصل 70 آلية دستورية عقدناها الحقيقة وهي سهلة، وأنا معناتها آلية دستورية تعاوننا سواء في التسريع في النسق بتاع العمل نتاعنا سواء في الاستباق، لأنه احنا ما نعرفوش وين ماشيين. وخدمنا على هذه وطلبناها. الفكرة كانت وفما زاد في التدخلات بتاعكم أنه نكتفي، لأنه عندنا خبراء تبارك الله في الحكومة بتاع تشريع، أنه نكتفي بالغرض. هذا اللي مكتوب غرض ومدة. احنا لينا الغرض هو مجابهة الكورونا، والمدة هي 2 شهر، وكان ما استحقيناها ما كان خرجنا من قبل ترجع، وكان غلطنا ولا مشينا خرجنا على الغرض. المجلس قائم الذات، المؤسسة التشريعية ما فاتش، المؤسسة التشريعية احنا حاجتها بها باش تشرع في المجالات الأخرين. في الفصل 70 كان الغرض هذاك. احنا عندنا قوانين توا المجلس بالآلية الجديدة اللي عملتوها ماذا بينا يواصل يخدم الغرض هذاك باش ناخذوا فيه، وكان خرجنا على الغرض المجلس قائم الذات يسحب لنا. شنو يا اخي انتم عطيتونا ثقة باش نهربوا؟ كان ريتونا مشينا عملنا ثنية أخرى لكا ولا غيره يتسحب لنا التفويض والسلام عليكم. ولهذا احنا قلنا معناتها دخلنا كأنه نزاع على الصلاحيات، ما عنده حتى علاقة بالنزاع على الصلاحيات. احنا في تحمل مسؤوليه باش خذينا قلنا في طريقه استباقيه. عندنا 13 تعديل قانوني يلزمنا نخرجوهم بمراسيم باش نقعدوا ديما في اطار القانون والدوله لا تأبى الفراغ، وفي اطار الاستباق. لا قدر الله وانا نقولها لكم انا مانيش مختص في القانون، انا طلبت من المختصين اللي معناتها في الحكومه وحتى في الاداره التونسيه، قلنا لهم كي شنو هما لي سيناريو بوسيبل اللي نجموا يصيروا. هاو الوباء يكون في القطاع الصحي ولا خدينا سيناريوهات ان شاء الله ما نوصلهمش. شنو هما المجالات اللي نجموا نعملوهم؟ وتوا الساده الوزراء يقولوا لكم او نعطيكم انا مثلا لانه طرحت برشا استحقوا باحداث اصناف المؤسسات. انا بيدي تفاجات كيفكم كيفاش تستحقوها؟ فما الجواب جاء اذا الامور في المجال الصحي وتعكرت الامور في المجال الصحي يلزمنا نعملوا صنف جديد من مؤسسات صحيه. يلزم نجموا نحطوا صنف جديد مؤسسات صحيه نهزوا له كل الماكينات للكوفيد بلس. اجراء هذا ينجم يصير ان شاء الله ما يصيرش. هذوما الاجوبه اللي جاوني. الكونلوك هذا اللي عاملينها هالهيئه هذه راهو هيئه اداريه لا عندها لا فلوس لا بودجي تطور الامر وتستحق انه يكون عندها بودجي لمجابهه الواحد. نجموا نعملوا تعديل عليها باش الكل في مواجهه الكورونا. هذا علاش جاوا مجالات اللي نتصوروا احنا وان شاء الله ما يصيروش ان شاء الله ذاك حد الباس كما يقولوا. ولهذا كل الاجراءات اللي طرحت هي في مجالات اللي نجموا نستحقوها. وذاك علاش الاستباق مش نهار اللي يصير لنا لا قدر الله المشكل وقت نقولوا واي شنو نعملوا وشنو اللي باش نعملوا. عندنا زوج حلول، يا نعملوا حاجه ماهيش قانونيه وهذه معناتها عندي انا اكبر كارثه تنجم تصير في تونس وعمرها ما صارت انه خرجنا على القانون. اما الله غالب كيما توا الدزان اللي جاء من اجل اعطي الفلوس للعمد اعطي 150 مليار جاء ضغط كبير. اما كنا نجموا نمشيوا للضغط نتاع نفرقوا الفلوس وراكم شفتوا من بعد تشوفوا اللوم شفتوا الدنيا خاضت بل اذا ما فكوهش. ولهذا احنا نستبقوا بالهدوء وبالرصانه وبالعقلانيه. قلنا لازمنا ناخذوا هالسلاح هذايا لمجابهه القوانين اللي خديناها وخاصه نتحضروا الى في صوره ما يلزمنا ناخذوا اجراءات اخرى في المجالات هذه وفي الغرض هذايا. وما عندنا حتى نيه باش نمشي ولا في غرض اخر ولا في مجالات يمكن ما نستحقوهاش. وكان كملوا الامور معناتها خرجنا منها بعد بشهر
تو نوقفوا التفويض هذايا ونرجعوا نخدموا كما قبل. تو باش نجاوب على بعض الأسئلة اللي جات، ولا أنا جاوبت عليها. أنا يظل ما قاعد نشوف في الأسئلة. قلت على التفويض المجتمع المدني ولا الاستعانة، احنا منفتحين، وزير الشباب والرياضة ووزير العلاقة مع المجتمع المدني، وفي عملوا 2 ولا 3 اجتماعات من أجل تنظيم العملية ومن أجل الارتكاز على أكبر عدد ممكن من متطوعين ومن جمعيات ومن منظمات باش يعاونونا في المجال هذا، سواء في وزارة الصحة، في علاقة بالساميو، سواء في توزيع الإعانات الاجتماعية، سواء في كل المجالات قاعدين نرتكزوا على، ويمكن يلزمنا نزيدوا نقويه في هالمجال، التعاون مع المجتمع المدني. واللي الحقيقة معناتها واحد كان يحب يشكر، قداش باش يشكر؟ حتى نشكركم انتم، معناتها نشكر تفاعل المجلس، لأنه معناتها أنا نعرف يمكن احنا حبينا، وأنا قلت حتى ماذا بينا تكون أسرع، لأنه احنا حسينا حتى في تفعيل الإجراءات كنا نقولوا كان 4-5 أيام من هال4 يتصادق عليه هالقانون، يكون الإجراءات هذه متاع التوزيع تكون أسرع، ولا متاع في المجال المالي ولا غيره. ومع هذا أنا نتفهم الوضع متاع احنا أول مرة نفعلوها الفصل 70، احنا ما زلنا في تنزيل، ما زلنا في فترة تأسيس راهو احنا. معناتها الفصل 70 ما زلنا خايفين منه، وهذاك علاش قلنا مشينا في ثنية تحديد المجالات، تهزينا في ثنية تحديد المجالات، وقت اللي ما هيش هي الثنية السليمة، ومن بعد من المجالات دخلنا في المجالات. بون اجتهاد ان شاء الله ما يعملش جوريسبريدونس، ان شاء الله نرجعوا للروح نتاع المؤسس اللي هي الروح الصحيحة، لأنه كان حب المؤسس يقول راهو قالها، الروح الصحيحة هي الغرض، الروح الصحيحة اللي في مخ المؤسس كي تكتب الفصل هذايا هو الغرض. برا احنا مشينا في هالثنية متاع المجالات ومجالات المجالات، أما على الأقل اليوم ديما عندنا غطاء قانوني، وعندنا غطاء قانوني لكل ما نعملوه، وغطاء دستوري في إطار القانون، ما ناخذوش إجراء، لأنه اللي يرعبنا هو أنه نخرجوا من القانون والدستور. هذا ما خرجناش فيه في أحلك الفترات، وما خرجناش فيه حتى في قلب الثورة، وإحنا ما زلنا نشوفوا في الصياغ الدستورية والقانونية بتاع 59 ديما تونس ما صارش فيها فراغ. مش اليوم مش نعملوا فيها فراغ وقت اللي مؤسسات الدولة تخدم بصفة شبه طبيعية، أما يلزمنا نتحضروا إلى ما يمكن أن يكون أسوأ، وما يمكن أن يكون أسوأ يلزمنا ناخذوا السلاح اللي نتغطاو به قانونيا، وهذا واحد من الأسلحة هو الفصل 70 اللي طالبين إن شاء الله المجلس. ومرة أخرى نتفهم برشا ونشكر التفاعل الإيجابي متاع السادة النواب، وأنا نعرفهم هم منتخبين من الشعب، والشعب باش يحاسبهم كي نحبوا ولا ما نحبوش، باش يحاسبهم على مدى كانت جاهزيتهم وتعاونهم في الخروج من الأزمة هذه. واحنا كمؤسسات نتعاون، وانتم تراقبونا وتسائلونا، واحنا سلطة تنفيذية سواء رئيس الجمهورية سواء الحكومة برمتها، وانا اترأس الحكومة هذه والإدارة بعد التفرعات الدولة الكل معناتها تحت رقابتكم، وتحت رقابتكم في مجالات زادة الدستورية. احنا زادة الحكومة هي قدام المجلس مسؤولة على برشا أولويات، مسؤولة على استمرارية المرفق العام بالفصل 15، مسؤولة على تهيئة أسباب العيش الكريم للمواطنين وخاصة ضعاف الحال بالفصل 21، مسؤولة على حماية كرامة الذات البشرية، وأهم شيء هو صحة المواطن التونسي بالفصل 23. احنا مسؤولين قدامكم على هذوما الكل، دونك احنا مسؤوليتنا ناخذ كل الآليات اللي ممكنة بالقانون وبالدستور باش نهار اللي تسألونا، وهذا قوة المجلس وقوة المؤسسات، نقولوا هاوش عملنا في المجال هذا، هاوش عملنا بأنه المرفق العام يتواصل، هاوش عملنا باش العباد تعيش، وفرنا لهم وهيئنا لهم أسباب العيش الكريم في كل الأوقات، وخاصة في أوقات الأزمة.
وفي الأوقات هذه وكل الإجراءات اللي خذيناها وما زلنا ناخذوا في إجراءات جديدة هما بالروح هذه، واحنا إن شاء الله نتعاونوا عليها في إطار احترام المؤسسات لبعضها. خلطنا إلى نوع من التفاهم على هالقانون. ان شاء الله يتعدى، واحنا مباشره باش نصدروا المراسيم اللي هي ديجا حاضره معناتها بدايه الاسبوع المقبل، وان شاء الله ما نستحقوش، وهذا يكون معناتها التوانسه الكل يفرحوا به بل العالم الكل، يعني معناتها انه ما نستحقوش لا مراسيم اخرى ولا اجراءات اللي هي محدده في هالمجالات اللي تسمح لنا برشا حوايج من اجل مجابهه هالوباء هذايا اللي نقاوموا فيه بامكانياتنا الضعيفه، اما نقاوموا فيه بمؤسساتنا القويه، نقاوموا به بالعلم نتاعنا، نقاوموا فيه بالمواطنين، ونقاوموا به الرصانه اللي موجوده. بعض الهكا الاجتهادات نتاع ولات ولا نتاع معتمدين هكا بيناتنا احنا كسلط، اما ما ترتقيش اللي لنا في عركه ولنا في واحد. عندنا مؤسسات محترمه جدا، عندنا مؤسسه معناتها تشريعيه محترمه جدا قائمه بواجبها، وحكومه نفس الشيء، واحنا في هدايا، والشعب نتاعنا في المستوى ما خرجوا بعض العباد ومشاوا وما احترموش، اما خرجوا في دول العظمى. وهكم تشوفوا معناتها الوضعيه في بلدان احنا كنا نعتبروهم في حوايج اخرين مثل، لا تونس قايمه بواجبها، وان شاء الله من بعد نقيموا شو عملنا الكلنا مع بعضنا وشنو اللي يلزمنا نعمله، لانه اللي جاي اصعب بياسر من هدايا في الاصلاحات وفي كل اللي يلزمنا نحلوها مشوانط، وهنا ريناها في المجال الاجتماعي، في المجال الاقتصادي، المؤسسات وضعفها، المواطنين اللي يعانيوا، هذا مؤسسة الصحة متاعنا اللي اكتشفنا وضعيتها واكتشفنا أهميتها باش يرجع لنا شاهد الأقل في الصحة العمومية وفي التعليم العمومي وفي البنية التحتية متاعنا. هذا الكل الشوانط اللي باش تجي بعد إن شاء الله يا ربي نرجعوا في أقرب وقت ممكن بعد ما تكون هالأزمة هذه وفات وهالشهرين هذوما ولا حتى الشهر نتاع التفويض هذا وفاء باش نقدموا لكم مشاريع اصلاح البلاد، وربي قوينا على هذا كل. مرة أخرى نشكر كل المؤسسات، أما نشكر بالأساس العباد اللي هي اليوم في الصف الأول. احنا ماناش في الصف، احنا في الصف الأول. الصف الأول هو القطاع الصحة بكل الإطارات نتاعو، الطبي والشبه طبي والممرضين وكلهم اللي واقفين ما يرقدوش، واللي توا مش كي يطلع المستوى باش يوليو يخدموا جمعة كاملة وبعد يخرجوا ويرتاحوا. يعني هيكلي معناتها اورغانيزاسيون كبيرة ياسر. وتو سيد وزير الصحة يعطيكم بعض المعطيات، الأمن والجيش والشؤون الاجتماعية واللي قاعدين ينظفوا والنقل، هذه الكل السنتور الثاني، والمراقبين الاقتصاديين اللي قاعدين يحاربوا في هالمجرمين اللي سميناهم مجرمين حرب. ومن المراسيم اللي باش نعملوها هو تجديد العقوبة على المحتكرين. والباقي زاد الشعب اللي هو محصور اليوم زاد يلزمنا نشكروه، لأنه ماهوش في وضع عادي، راهو ماهوش عبد عادي اللي عنده دار تبارك الله لاباس ينجم يقعد وعنده، اما فما عباد ما ينجموش يقعدوا فيها الدار اكثر معناتها نهاره يعديه البر اكثر من اللي يعديه الداخل، واحنا واعيين بهم. اما مع هذا نطلبوا منهم خاصة في الجمعة هذه من اليوم حتى لاخر الجمعة الجاية انه نحترموا الحجر الشامل، وهكاك نكونوا معناتها نجم نقولوا تعدينا منطقة الخطر. وإن شاء الله نجي إن شاء الله في وقت قريب نقولوا تعدينا منطقة الخطر وبدينا نعملوا في الديكونفينمون هذا من عش بالعربي كيفاش، خروج من الحجر بالتدرج وبتهيئة كل الظروف أنه نتعداو هالأزمة، وأنا متأكد إن مش نتعداو. نشكركم مرة أخرى وإن شاء الله يتعدى الفصل القانون هذايا اليوم بعد تصويت سيادتكم، واحنا على ذمتكم في كل ما تطلبوه من ايضاحات تكميليه، سواء توا سواء بعد، وخاصه بعد باش يرجعوا لكم المراسيم اللي تراوهم كانوا باهيين وتحبوا يتواصلوا، واللي تراوهم تنجموا ما تصدقوش عليهم، وهذه سلطتكم المطلقه معناتها مش يقترحوا عليكم من بعد الشهرين وانتم تتعاملوا معاهم بما يملي عليكم ضميركم. احنا مش ناخذوه
كل المراسيم بما يملي علينا مسؤوليتنا وضميرنا، وكل في مكانه يرجعوا لكم وتصادقوا عليهم ولا تحوروهم. هذا يقعد ديما السلطة التشريعية عندها السلطة في هذا المجال. وشكرا لكم. شكرا للسيد رئيس الحكومة.